اهلا بيكم شباب تالتة اعدادي في فيديو جديد النهارده، والفيديو ده بيتكلم طبعا على قصتنا في منهج تالتة اعدادي السنه دي، وهي قصه بلاك بيوتي الحصان الاسود او الجمال الاسود. طبعا خلي بالكم معايا ان احنا بدأنا مع بعض من اول الفيديوز بتاعتنا في القصة السنة دي بتشابتر 1، وخدنا 2 بارتس، واهم الاسئلة كانت على الفصل ده. وطبعا خدنا تشابتر 2 وال2 بارتس الجزئين برضو اللي كانوا على الفصل الثاني. وطبعا بدأنا المرة اللي فاتت تشابتر 3 الفصل الثالث اللي هو اخر فصل في الترم الاولاني. طبعا لسه الستوري ليها تشابتر 4 و5 و6 ان شاء الله في السكند ترم في الترم الثاني، لكن تشابتر 3 بينقسم برضه ل 2 بارتس زيه زي تشابتر 1 وزي تشابتر 2. طبعا خدنا بارت 1 اللي كان بيتكلم طبعا على جو جرين، وانتوا فاكرين طبعا جو جرين ده كان بوي، كان ولد شغال اسيستنت او هيلبر لجون ميلي، اللي اصلا بيشتغل كمان اسيستنت او هيلبر لمستر سكواير جوردن. الولد ده كان عنده 14 years old، كمان he was small، كان صغير، and he was ready to learn anything. he was a hard worker boy، كان ولد بيشتغل باجتهاد. طيب خلي بالكم معايا في نهاية بارت 1 اتكلمنا مع بعض ان مستر سكواير جوردن صحى بلاك بيوتي طبعا وجون ميلي الاسيستنت او الهيلبر بتاعه to go quickly to دكتور وايت، علشان يروحوا بسرعه لدكتور وايت، وده الفاميلي دكتور بتاع ذا سكواير جوردنز فاميلي. وبالتالي كمان يجيب الدكتور ده علشان طبعا to save Mrs. Gordon because she was very sick or very ill. طبعا المشكله كان ان دكتور وايت his horse wasn't there at that time، ما كانش موجود هناك because his son had taken that horse، لان ابنه خد الحصان ده، فبالتالي he asked John Millie to leave the horse for him، يسيب له الحصان بلاك بيوتي علشان طبعا يرجع بيه to save Mrs. Squire Gordon. طبعا دي كانت مقدمه كده طويله شويه على البارت اللي فات. Are you ready؟ يلا نبتدي. طيب برحب بيكم مرة تانية، والنهاردة هنبتدي البارت التاني ونركز مع بعض علشان it's full of information، مليان معلومات. It's hard for me to describe the journey back. كان من الصعب ليا كبلاك بيوتي ان انا اوصف الرحلة لما رجعنا. طبعا لما كان الدكتور واخد بلاك بيوتي طبعا علشان يروح لمسز سكواير جوردن. The doctor was heavier than John. الدكتور كان أتقل من جون، وزنه تقيل شوية، أوكي؟ And not such a good rider. بصراحة ما عرفش يركب أو يستخدم بلاك بيوتي كويس وهو راجع. I had almost no energy. تقريبا ما كانش عندي طاقة. When we finally arrived back at Birtwick Park. ما كانش عندي اي طاقه لما رجعنا لبيرتويك بارك. طبعا ده المكان اللي ساكن فيه الفاميلي بتاعه مستر سكواير جوردن. The doctor ran into the house and young Joe took me inside. الدكتور دخل البيت بسرعه طبعا to save Mrs. Squire Gordon because she was very sick or ill. وطبعا جو جرين اللي هو اليونج بوي ده took me inside، دخلني جوه بقى في الستيبل. وهنشوف طبعا جو جرين ابتدى يتعامل ازاي مع بلاك بيوتي وهو جاي من تعبه، ما عندوش اي انرجي طاقه بسبب المشوار الطويل ده. All my hair was wet. كل شعري، طبعا بلاك بيوتي بيتكلم عن نفسه، كل الشعر بتاع بلاك بيوتي was wet يعني كان مبتل، كان حران يعني عرقان. and I felt so hot، وحسيت ان انا حران جدا. بلاك بيوتي يا جماعه جاي من مشوار مرهق جدا، جاي من مشوار متعب جدا، وطبعا بلس كمان ضيف على المشوار ان دكتور وايت ده was heavy person، يعني was a fat person، شخص بدين او تخين، عشان كده كان بالنسبه له بلاك بيوتي الرحله كانت بالنسبه له صعبه بسبب الراجل ده. Poor Joe was young. جو الغلبان ده كان صغير في السن. And he didn't know، وما كانش عارف what to do، ما كانش عارف يعمل ايه. A horse who had just run a long way needs to stay warm and drink warm water. يعني ايه الكلام ده؟
الهورس طبعا وهو راجع المفروض من مسافة طويلة زي دي محتاج علشان تو ستي وورم يقعد في درجة حرارة دافية شوية، تمام؟ لازم كمان يشرب warm water to drink warm water، صح كده؟ فالمفروض كان الصح ان جو جرين to give black beauty warm water instead of ايه بقى؟ بدل ما ايه بقى؟ تخيلوا المستيك الغلطة اللي عملها، he gave him cold water، اداله مية ساقعة. دي غلطة ساعات على فكرة احنا بنعملها ميديكالي طبيا. احنا ساعات لما كبني ادمين نرجع من اي مشوار حرانين وعرقانين بنرجع طبعا بنبقى محتاجين نشرب مية ساقعة. لا، which is not right، مش صح. It's wrong, completely wrong، غلط خالص. المفروض ان انت to drink warm ايه water to stay warm، عشان درجة حرارة جسمك تفضل هادية تفضل دافية لازم كمان drink warm ايه water. بس طبعا جو جرين ما عملش الكلام ده. It is a dangerous time for the horse, so someone should stay and watch him too. Joe did not do this. Joe ما عملش الكلام ده. He did not put a warm blanket on me because I was hot, and then he gave me cold water to drink before he went away and left me alone in the stable. خلي بالك ان جو جرين تقريبا عمل اكتر من غلطة من ميستيك. Number one, he gave Black Beauty cold water instead of warm water. اداله مية ساقعة بدل المية الدافية. Number two, he didn't cover him. ما غطاش Black Beauty أو he didn't put a blanket or he didn't put a warm blanket on Black Beauty. ما حطش بطانية دافية على Black Beauty to cover his body عشان يغطي الجسم بتاعه. لكن خلي بالنا كمان he left Black Beauty يا جماعة alone، وساب Black Beauty لوحده في الحالة اللي هو كان فيها تعبان. نكمل مع بعض يا شباب. I began to feel very cold. حسيت ان انا ابتديت اسقع قوي. All my body ached. كل جسمي ابتدى يتوجع. I lay down and tried to sleep. نزلت كده على الارض وحاولت ان انا انام. When I woke up اول ما صحيت John was at my side. لقيت طبعا جون مينلي قاعد جنبي. خلي بالكم معايا. It was difficult. كان من الصعب for me to breathe ان انا اتنفس. He covered me with blankets. وابتدى يغطي جسمي ببطاطين. And gave me some hot water. واداني ميه سخنه او warm water. يعني ابتدى يا جماعه to correct the mistakes، يصلح الغلطات اللي وقع فيها طبعا جو جرين. He then stayed with me. قعد معايا night and day بالنهار وبالليل. Squire Gordon also came to see me. طبعا بعد ما جون ميلي ابتدى يهتم بيا كمان مستر سكواير جوردن يا شباب جه ويبص عليا. Poor Black Beauty, you saved my wife's life and now you are you are as ill as she was. Black Beauty، انت انقذت حياة زوجتي ميسيس سكواير جوردن لما جري بسرعة لدكتور وايت عشان يقول له مع جون مينلي، ودلوقتي لازم انقذ او لازم اخلي بالي علشان انت انقذت حياة زوجتي. Although I was ill، برغم ان انا كنت تعبان I was happy، كنت مبسوط to hear that she was well again. ابتديت اسمع اخبار حلوة عن ميسيس سكواير جوردن ان هي ابتدت تتحسن. تمام. Young Joe Green was very unhappy. لكن جو جرين لو جيت بصيت عليه هتلاقيه لسه زعلان. He knew that I was ill because he did the wrong things that night. Luckily لحسن الحظ I became well again. ابتديت أتحسن مرة تانية in a few days، في بعض أو في فترة قليلة. But I knew that John was angry with Joe. عرفت Joe took me out. Joe خدني معاه أكيد to take a message علشان أبعت برسالة to a neighbor لجار. تمام. في يوم من الأيام on the way home، وفي الطريق واحنا راجعين we passed a carriage. عدينا بكارج دي عربية كان بيشيلها أو بيزقها horses، زي طبعا ما كان بلاك بيوتي وجينجر بيعملوا قبل كده. خلي بالكم معايا. on the way home we passed a carriage that was full of، كانت مليانة بالميتال بارز، شايلة قضبان أو
اجزاء من الحديد كانت تقيله جدا يا اولاد. It was taking them، تمام، كانت واخداهم طبعا to a nearby factory، كانت بتاخد الميتال بارز الكاوتش دي وهتنقلها لمصنع قريب. يا ترى ايه اللي حصل؟ The wheels of the carriage could not move because the carriage was so heavy and there was thick mud on the road. طبعا الكاوتش ما كانتش قادره تتحرك بسهوله لان طبعا كان في مد، كان في طين، والعجل كان غارس فيها فما كانش عارف يتحرك بسهوله. Two horses were trying to pull the carriage، كان في حصانين بيحاولوا يزقوا او يطلعوا الكاوتش من الطينه دي but they could not، لكن ما كانوش قادرين. The driver was hitting them hard with a whip. طبعا السواق بتاع الكاوتش اللي هو كان بيقود الكاوتش باستخدام الهوسز اللي كانت معاه دي طبعا حاول جامد جدا لكن hit them كان بيضربهم with a whip يعني كرباج، طبعا صوت، كان بيضربهم بالكرباج طبعا كأداة من التعذيب او من الضرب علشان خاطر ما كانوش بيتحركوا بسهوله. Stop please said جو اول ما شاف المنظر ده قال stop من فضلك، اقف. The wheels will not move in this mud، العجل مش هيتحرك، هو شايف كده بعينيه ان العجل مش هيتحرك في المط في الطينه دي. Be quiet said the driver rudely، السواق بقى قال له ايه؟ be quiet، اهدى، بطريقه rudely بقى، not polite، بطريقه impolite غير مؤدبه. I can help you take some of the metal from the carriage then it will move said Joe. طب جو هنا offered him help، بيعرض عليه المساعده، بيقول له طب ما انا ممكن اخد منك شويه من الميتال بارز اللي انت حاططها على الكاوتش دي وبالتالي الكاوتش تقدر تتحرك بسهوله. تمام. Go away said the driver. I know what I am doing. He continued to hit the horses. تفتكروا هنا ان الدرايفر هنا وهو بيرد على بلاك بيوتي كانه عايز يقول له مالكش دعوه، انا عارف انا بعمل ايه، تمام كده. جو اواي امشي يعني بعيد. I know what I'm doing، انا عارف انا بعمل ايه. he continued، واستمر برضه يا اولاد يضرب الهورسز with his whip بالكرباج بتاعه. Joe quickly rode me to the factory and found the manager. Joe told him what the man was doing. أول جو طبعا ما خد بلاك بيوتي ووصل بسرعة للفاكتوري المصنع اللي هو كان قريب من الحادثة دي، لقى المانجر المدير وابتدى يحكي له على اللي شافه من الدرايفر اللي كان بيعذب أو كان بيضرب الهورسز اللي كانت بتشد الكارج دي. Thank you Joe said the manager. راح المانجر ردد على جو جرين وقال له شكرا جو، I'll deal with the man، أنا هتعامل مع الراجل ده. Will you tell the police what you saw؟ تقدر الكلام اللي انت شفته ده يا جو جرين، ده المانجر بيقول له كده، تقدر الكلام اللي انت شفته ده او الواقعة اللي انت شفتها دي تحكيها للبوليس؟ Yes I will said Joe. طبعا أقدر. The manager went to find the carriage with the metal and Joe went home. He told John what happened. المانجر بقى مشي راح علشان يلاقي الكارج طبعا with the metal اللي كان عليها قضبان الحديد دي، وجو طبعا روح البيت، لكن ما ننساش لما جو روح كمان حكى You did the right thing said John. راح جون ميلي اول ما سمع القصه بقى الحدوته اللي حكاها له جو جرين قال له انت عملت الحاجه الصح. We heard later that the police asked Joe about what he had seen. سمعنا مؤخرا ان البوليس asked Joe، سأل جو بعد كده على اللي هو شافه، فجو explained very well، شرح كويس أوي اللي شافه. And when the police saw the poor horses، وأول ما البوليس شاف البور هورسز الحصنة الغلبانة اللي اتضربت دي، they sent the driver to prison for 2 or 3 months. راح باعت على طول أو مودي على طول الدرايفر ده، الراجل الصعب ده اللي كان بيعذب الهورسز بالكرباج بتاعه، موديه للسجن for 2 or 3 months. ودي معناها إن احنا مش متأكدين من 2 أو 3، لا. ليه بانشمنت المينيمم بتاعها عقوبة الحد الأدنى 2 months،
والماكسيمم بتاعها 3 months، يعني العقوبة من 2 ل3 شهور. وده كان نتيجة أو جزاء على الراجل اللي عمله ده الدرايفر مع التو هورسز والكاوج اللي كان شايل عليهم الميتال بارز. نكمل بعد كده. I was happy to see the change that came over Joe. طبعا انا بلاك بيوتي كنت مبسوط قوي ان جو اتغير، ابتدى يتغير من inexperienced person او inexperienced boy، من ولد ما عندوش خبره to expert ولا حد خبير بالتعامل مع الهورسز. He learned from his mistakes، اتعلم من اخطائه. وده طبعا يا شباب اهم حاجه، لازم اتعلم من اخطائي. كل واحد بيبقى ليه mistakes، كل واحد بيبقى عنده أخطاء. You have to learn from your mistakes. لازم تتعلم من أخطائك. To become a very good worker. تتعلم من أخطائك، أو هو اتعلم من أخطائه عشان يبقى good worker، كان حد شغال كويس جدا. John was now very pleased with him. جون ميلي ابتدى يتبسط بيه جدا بجو جرين طبعا. You look taller than you did last week, said John. جون ميلي ابتدى يكلم جو جرين وقال له انا مبسوط جدا لانك انت يو لوك تولر. ايه ده، انت كده طولت؟ يعني فجأة كان طولك قصير او كنت قصير وبعد كده طولت. طبعا ده في الانجليش لما اقول يو لوك تولر than you did last week معناها ان انت you learned from your mistakes. You became wise enough. انت بقيت عندك حكمة كفاية انك انت تتعامل، او experience خبرة كفاية انك انت تتعامل مع الهوسز. وده اللي بسط طبعا جون ميلي من اللي عمله جو جرين مع موقف الراجل الاخراني اللي كان بيضرب الهوسز. Soon Joe was singing happily again every day. ابتدى طبعا جو جرين يغني تاني كعادته بقى when he was working with the horses. However, Mrs. Gordon became ill again in the years that followed. Okay? في السنين اللي بعديها بقى ابتدت تتعب. The doctor said that she should live in a warmer climate. طبعا هو نصح العيلة أو قال لهم إن علشان حالة ميسيس سكوير جوردن to be good again أو to be better again، تتحسن أو تبقى أفضل بعد كده، she had to move to a warmer climate. لازم تتحرك لمناخ أو لجو يبقى دافي. وخلي بالكم هم they lived in England، هم كانوا عايشين في إنجلند، فبالتالي طالما هم عايشين في إنجلند it was a cold climate، ده مناخ طبعا بارد أو ساقع، ف they have to go to another climate which is a warmer one. لازم يروحوا للمناخ أدفى أو أحر شوية من الجو أو من المكان اللي هم قاعدين فيه. We heard that Squire and Mrs. Gordon were going to leave England. سمعنا ان هم خلاص هيسيبوا انجلند. طبعا بلاك بيوتي وجينجر بيقول كده على نفسه على الهوسز اللي معاه. عرفنا ان مستر ومسز سكواير جوردن were going to leave England. Everybody was very sad. وكل واحد طبعا كان زعلان. All Squire Gordon's horses were sold to new owners. كل الحصنة أو الخيول بتاعة عيلة سكواير جوردن اتباعت لملاك جدد. Ginger and I were the last horses to leave Botwick Park, and one morning we took Squire Gordon and his wife to the railway station. They were sold, or they were the last horses to be sold. كانوا آخر خيول أو حصنة تتباع من سكواير جوردن طبعا. وخلي بالكم في يوم من الأيام أو ذات صباح اللي حصل أو جه اليوم طبعا إن احنا نوصل مستر سكواير جوردن and his wife to the railway station لمحطة القطر. We never saw them again. ما شفناهمش تاني. معناها طبعا ان احنا ودعناهم خلاص ومش هنتقابل معاهم تاني لان احنا اوريدي هنتباع لاونرز تانيين. باراجراف معايا في بارت 2 في chapter 3. Ginger and I found out that we were going to live at Earlshall Park, the home of a rich earl called Smith. جينجر طبعا وبلاك بيوتي بعد كده هما اتباعوا او راحوا مكان اسمه ايرلشال بارك، وده مكان ثالث بعد فارمر جراي ده كان الاولاني وسكواير جوردن نمبر 2. وطبعا ببيوتويك بارك المكان الثالث اسمه ايرلشال بارك. ده البيت ده بتاع حد غني جدا نوبل مان ايرل اسمه ايرل سميث. يبقى الثيرد اونر هنا عندي لحد دلوقتي في تشابتر 3 او في الترم الاولاني في الستوري ايرل سميث.
John took us there the next day. خدنا اليوم التالي and told the new helper a man called George. زي ما كان في اسيستنت او هيلبر ل سكواير جوردن اللي كان اسمه طبعا جون مينلي والصغير كمان جو جرين، عندنا برضو نيو اسيستنت او نيو هيلبر اسمه يورك اوكي، وده كان بيساعد طبعا ايرل سمايث الراجل الجديد اللي احنا رحنا له بعد ما مستر سكواير جوردن بعنا ليه. تمام. A man called York that we were the best horses they could have. واتقال علينا طبعا كلام حلو ان احنا افضل خيول طبعا موجوده. Then John left too. وعرفنا بعد كده ان جون سابنا ومشي. I felt very sad to see him go. طبعا واحد زي بلاك بيوتي او جينجر من الهوسز اللي كانت بتتعامل كويس قوي على ايد جون مينلي الاسيستنت او الهيلبر بتاع مستر سكواير جوردن، كان متضايق جدا ان هو هيسيبهم وهيمشي. I didn't realize that my new home with Earl and Lady Smythe would bring new difficulties for Ginger and me. طبعا بلاك بيوتي عايز يعرفنا او يوصلنا ان حياته هو وجينجر مع Earl Smythe and his wife ومراته اللي هي ليدي سمايث، ايرل سمايث وليدي سمايث الراجل الجديد ده ومراته ليدي سمايث هتبقى difficult life، حياة صعبة. بالتأكيد هم هيشوفوا bad experiences، خبرات سيئة. بالتأكيد they will see a hard life، هيشوفوا حياة صعبة. they will live uncomfortably، هيعيشوا بشكل غير مرتاح في المكان ده. ده اللي هنقابله ان شاء الله في اول الترم الثاني. ما تنسوش اخر حاجه هنعملها في الستوري ان شاء الله ان احنا هنعمل اهم questions على الشابتر الثالث ده زي ما عملنا في الشابتر 1 وشابتر 2، وبكده تبقى ستوري بلاك بيوتي الترم الاولاني بال3 شابترز بالثلاث فصول خلصت. اشوفكم في فيديوز ثانيه. Thank you so much. See you next time.